السلام عليكم، ازيكم حبايبي عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده إن شاء الله هنعمل مع بعض وصفة جديدة، وهاوريكم كده حاجة بسيطة جدًا، يعني فيديو النهارده بتاعنا سهل وبسيط، وفيديو كده صغير للبنات اللي لسه ما بتعرفش تعمل المخلل، وهاقول لِك كام حاجة كده مفيدة لو لسه ما تعرفيهاش هتفرق معاكِ يعني في المخلل إن شاء الله. هنقول كده بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله، ونبتدي كده بأول حاجة. هنجيب الجزر بتاعنا وهنقشّره. لو أنتِ عندِك اللي هي المقشرة اللي هي بتطلّع القشرة خفيفة دي تمام، مش عندِك هتعملي زي ما أنا عملت كده وتقشّريه تكحتيه كده بالسكينة علشان نشيل الطبقة اللي هي الأولى دي، تمام. وبعدين بقى أنا قشّرته كلّه، طبعًا هتجيبي الكمية اللي أنتِ عايزاها وبرضه الحجم اللي أنتِ عايزاه. وبعدين هتغسليه كويس، أهم حاجة نغسله كويس بعد ما نقشّره، وهنجيب بقى القطّاعة بتاعتنا ونقطّع كده الشكل اللي أنتِ عايزاه، و لو عايزة برضه تقطّعيه عادي بالسكينة ما فيش أي مشاكل خالص، تمام. لو هتعملي بقى مخلل اللي هو اللفت برضه هنعمل نفس الطريقة، هنجيب اللفت ونشيل الطبقة بتاعته اللي هي من برّه دي ونغسله كويس، ومش هننقعه خالص ولا هنحطه في مَيّة ولا أي حاجة، هو أنتِ بس هتجيبيه وتقطّعيه وتغسليه كويس وتحطيه برضه وتعملي نفس اللي إحنا هنعمله. لو هنعمل قرنبيط هيبقى إزاي، هنجيب القرنبيط بتاعنا ونغسله برضه كويس ونقطّعه قطع على زي ما إحنا عايزين، طبعًا هنقطّعه كده إيه، هنخلّي الوردات بتاعته صغيّرة هنسلقه بس مش هنسلقه جامد، هنخلّيه نُص سلقة كده علشان ما يتهريش معانا تمام. وبرضه البصل نفس النظام، هنجيب البصل ونقشّره نسلقه برضه نُص سلقة ونخلّيه جاهز معانا على التخليل، تمام كده. يالّا بقى حطّوا لنا لايك للفيديو بتاع النهارده، وما تنسوش لو مش مشتركين في القناة اشتركوا في القناة وفعّلوا زر الجرس عشان يوصل لكم منّي كل جديد، وأي فيديو أنزّله يوصل لكم إن شاء الله. هنا بقى كُنّا قطّعنا الجزر حطيته كده على جنب، مش هاحطه في مَيّة ولا أي حاجة، أنا خلاص غسلته. وهنعمل معانا كام حبّة كده من الخيار. الخيار الأيام دي غالي، وكمان يعني إيه، مش أنا اللي جِبت ده، فهو جايبينه كبير شوية، بس قُلت مش مشكلة نعمله بقى كده إيه، خيار مخلِّل بيبقى حلو، الكبير ده بيبقى حلو في التخليل، تمام. الناس اللي هتقول لي ما تقطّعيش الخيار صغير، لأ، أنا عملته قبل كده معاكم كتير في الروتينات بتاع القناة. بيطلع حلو جدًا وتحفة ومش بيتهري منّي ولا بينعم ولا أي حاجة خالص. غسلت الخيار هاقطّعه برضه بنفس الشكل بتاع الجزر، وهاحطه كده جنبي في بولة، وبعدين أنا كنت جايبة عندي نُص كيلو من الفلفل على أساس إن الفلفل ده فلفل بارد مش حامي، لإن إحنا يعني بنحب ناكل الفلفل البارد في المخلل، إنما لمّا بيكون حامي كده لأ، هيخلّي المخلل بتاعي كلّه شطة ومش هنعرف ناكله خالص. فأنا جيت بادوقه كده بس لقيته حامي جدًا، فرُحت إيه، قطّعت كام واحدة بس كده تدّي طعم للمخلل بتاعنا، ومش هاحط بقى بقية الكمية هاخلّيها عندي لأي حاجة تانية في الأكل وكده، تمام. هنقطّع بقى كده أهو كمية، يعني مثلًا هاقطّع قد 5 قرون والّا حاجة، يدّوا معايا طعم وخلاص. عايزة أقول لكم إن أنا كان في دماغي إن الفلفل ده بارد، فكنت باقطّع كده من غير ما إيه، ما أدوق. جيت قطّعت واحدة كده وأنا باعمل حطيتها على لساني لقيتها نار، فعشان كده بقى ما كمّلتش ما قطّعتش بقية النُص كيلو اللي معايا. هنبتدي بقى نجيب الخيار على الجزر ونقلّب بقى كل الحاجات دي كده مع بعضها. في الوقت ده بقى لو أنتِ عندِك قرنبيط أو لِفْت أو أي حاجة تانية أو بصل، هيدّيكِ بقى ألوان كده كتيرة حلوة، وبيبقى خيار مشكّل قصدي مخلِّل مشكّل كده وحلو. بس إحنا عملنا البرطمان ده كده على قدّي علشان ما يقعدش معايا، تمام. هنبتدي بقى نعمل محلول النقع بتاعنا. أول حاجة الفلفل الأحمر ده أنا بابقى منشّفاه عندي، بيبقى فيه شوية حامي وشوية بارد، يعني أنا مش إيه، مش كلّه بارد يعني. فالمفروض إن إحنا كنا إيه، كنا هنعمل الفلفل ده في الكبة ونعمل معاه كام فص كده من التوم. طبعًا بما إن الكبة بتاعتي بايظة فأنا إيه، ما دقّيتهوش في الهون ولا عملت أي حاجة، هاحطه زي ما هو كده هيدّيني برضه الطعم بتاعه.
وهاجيب عندي لكل لتر مَيّة هاجيب عندي قصدي لكل لتر مَيّة 5 معالق من الملح ومعلقة من الخل. لو أنتِ من الناس اللي أنتِ بتحبي تدوقي الحاجة أو عارفة معيار الحاجة تمام، أنا باقول المقدار للناس اللي مش عارفة، تمام. هنحط بقى كده إيه، أول لتر وبعدين أنا إيه، لقيت إن المَيّة دي مش هتكفي فهازوّد تاني، هنعمل لترين من المَيّة عليهم 10 معالق من الملح اللي هو كيس بالضبط، عليهم معلقتين من الخل، وكمان هاحط معاهم معلقة من البابريكا، و هاحط معلقة من الكمون. هنقلب كله مع بعضه وبعدين هو ده المحلول اللي هيبقى معايا، هيبقى حلو جدًا. ولو أنتِ عايزة المخلل بتاعِك يكون يستوي يعني مثلًا في خلال اليوم أو في خلال تاني يوم على طول، اعملي المَيّة بتاعتِك دي تكون مَيّة سخنة هيستوي معاكِ على طول، هتاكلي منه في نفس اليوم إن شاء الله. أهم حاجة بقى البرطمان بتاعنا يكون مغسول ومتنشف كويس علشان ما يكونش فيه أي مَيّة في الأرضية بتاعته تبوظ معانا المخلل وتخلّيه يعمل معانا ريم، تمام. هابتدي بقى إن أنا هانقل كده المخلل بقى بتاعي، هنحط بقى كده كله في البرطمان وبعدين هنبتدي إن إحنا ننزل المحلول بتاعنا. تمام كده، هُم الحمد لله أخدوا البرطمان بتاعي بالضبط، ما احتجتش إن أنا لا أزوّد حاجة ولا أشيل منه حاجة، تمام. هاجيب بقى الفلفل بتاعي اللي هو الأحمر الشطة ده، هاحطه بقى كده من على الوش، وبعدين هابتدي إن أنا أحط بقى ال المحلول بتاعي كله في البرطمان بتاعي. طبعًا الدنيا بقى إيه كلها هنا كده مَيّة شوية مكان ما هاشيل بقى المحلول بتاعي أحطه في البرطمان وكده، بعد ما أخلّص إن شاء الله بنلم الدنيا مش هتاخد معانا أي حاجة. حطيت زي ما قُلت لِك بقى هنا كنت ناسية بُصّوا المَيّة بقى بهدلت الدنيا قفلته وسِبتها كمّلت يعني بالكوباية بتاعتي. حطيت هنا بقى زي ما قُلت لِك اللي هو البابريكا، وبعدين هنغطّي بقى كده من الوش هاغطّيه زيت، وهاجيب كيس كده حلو علشان ما يطلّعش معايا أي هوا، وبعدين بس كده هنقفل وكده تمام. والمخلل بتاعنا هنسيبه بقى يستوي براحته، خلال يومين هاطلّعه أشوفه لو محتاج ملح والّا لأ، مش محتاج هاسيبه لحد ما يستوي. وما تنسوش بقى تحطوا لنا لايك واسيبكم في رعاية الله.